الو. الو. سليت. ها عمو، خير؟ الحقونا ولكم عدو قد كوموا علي الهتلية. شنو؟ قد جتلو جتل وروح ابوي. لك ذول صدق مخابيل ذول، ويا من انت عالسوق يتعارك، امشي. اطلع بسرعة، اطلع. الو شرش، اطلع على الشارع انت ودعبول، عالسوق يتعارك، بسرعه. شنو؟ عالسوق تعارك؟ تعال بسرعة، تعال تعال، انا امتى يصير فايبر؟ عركة وزعيج ذولا ويا من دقوا ادقي طول العركة وزعيج. عتوقي يما، ولك ايش جابك على هالطلايب؟ خايب، شوف هاي اخرة الغيرة والشهامة. اسمعني يا ابو زلوف، راح اجيك للمنطقة واحرقها فوق روسكم واقعدك بنص الشارع مثل اخوك واخليك تتوسل، تذكرها كل الزين. وانا راح امشي على المثل اللي يقول لا تترك قردا جريحا، راح اخلصك من هاي العيشة. هلا بالولاد، هلا هلا بالزلم الزينة، هاي الفزعة الزينة، سحلوهم بعد رواحتي، سحلوهم. ادقي طول العركة وزعيج ذولا ويا ولكم احنا السرسريه. انت طوارئ، انت كسور، انت انف واذن وحنجرة، انت روح جلدية، شكلك عندك حساسية. علي علي بطل فليت، هي عطر يا دعبولي. يا قوم انسحاب، انسحاب، سوف أردى لكم ولو كان هذا آخر عمل في حياتي. هاي مال الشرشبيل، شوف لك غيره، يلا اشرد. اذا شفتك هنا ترى متلوم الا زلف.